هسه انا شو اقول لشريكي؟ يوميا كاسري لي حاجة. هسه هالمرايه بعد ما تفيد. تعبت، ثقيله. يوسف، تعال عاوني. الله يساعدك، حطها حطها حطها، بس دير بالك لا تنكسر. ميمو، ها منو كاسرها؟ شنو؟ لك هاي كسرها؟ هسه شو راح اقول لابويا؟ شنو تورطت ورطة؟ انت غير كاسرها، تريد تصير لوتي براسي؟ حلها انت وابوي، انا مالي شغل. هاي كسرها هاي، ومنها ابويا عصبي ما يتفاهم. ها ميمو ابني، شكو صاير؟ جبت المراية؟ اي بابا، جبتها. لك هاي مكسورة، هاي شو وقت كسرتها؟ تدري ايش قد دافع بيها؟ 75,000. بابا، لو تعرف ايش قد اهتميت بيها، بس ما اعرف شلون انكسرت. هسه انا شو اقول لشريكي؟ يوميا كاسري لي حاجة. هسه هالمرايه بعد ما تفيد. هاي ايش بيكم؟ هاي شنو هاي السياح ريبر؟ هلا اخوي ابو علي، اعذرني، هاي مراية هي كانت مكسورة وكسرناها، ماكو شيء اخوي، لا تصير عصبي، ماكو شيء.